عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 984. وكتابنا هو المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. ونحن نعرض هذا الكتاب. سبق وأن تحدثنا فيه عن قواعد الإهلاك وكيف طبقت في تاريخ المسلمين من أول أبو بكر الزنديق، وإحنا دلوقتي في حلقات خاصة عن عام من العذاب اللي هو سنة 841. والمقريزي سجل أحداث هذا العام في كتابه السلوك. وكنا في شهر شوال في الحلقة الماضية، هذه الحلقة السابعة من هذا يعني من هذه الحلقات الخاصة، ونستكمل فيها شهر شوال سنة 841. يوم الجمعة في الجمعة 9 يقول لي: اتفقت حادثة لم ندرك مثلها. هو طبعا كان حاضر، يقول لك حصلت حادثة ما حصلتش زيها، وهو أن الخطيب بالجامع الأزهر رقي المنبر، طلع المنبر فخطب وأسمع الناس الخطبة وأنا فيه، يعني كان من ضمن الناس اللي قاعدين بيسمعوا الخطيب، حتى أتمها على العادة، وجلس للاستراحة بين الخطبتين فلم يقم حتى طال جلوسه، ثم قام وجلس سريعا واستند إلى جانب المنبر ساعة قدر ما يقرأ القارئ ربع حزب من القرآن والناس في انتظار قيامه، وإذا برجل من الحاضرين يقول: مات الخطيب. فارتد الجامع وضج الناس وضربوا أيديهم بعضهم على بعض أسفا وحزنا. بقول: وأخذني البكاء. المقريزي يقول لك قعدت أعيط، وقد اختلت الصفوف وقام كثير من الناس يريدون المنبر، فقام الخطيب على قدميه ونزع المنبر فدخل المحراب وصلى من غير ما يجهر بالصلاة، وأوجز في صلاته حتى أتم الركعتين. وقدمت عدة جنائز فلم أدري من صلى بنا عليها، وإذا بالناس في حركة واضطراب، وعدة منهم يجهرون بأن الجمعة ما صحت. وتقدم رجل فأقام وصلى الظهر 4 وجماعة يأتمون به، فما هو إلا أن قال هؤلاء صلاتهم إذا بجماعة أخرى قد وصلوا، وأمروا فأذن المؤذنين على سدة المؤذن بين يدي المنبر، وركب الرجل المنبر فخطب خطبتين ونزل ليصلي فمنعوه من التقدم. وإلى المحراب وأتوا بإمام الخمس فقدموه حتى صلى بالناس جمعة ثانية، فلما قضى صلاته بالناس ثار آخرون وصاحوا بأن هذه الجمعة الثانية لم تصح، وأقاموا صلاته وصلى بهم رجل صلاة الظهر 4 مرات. وكان في هذا اليوم جامع الأزهر إقامة خطبتين وصلاة الجمعة مرتين وصلاة الظهر مرتين، وانصرف الناس وكل طائفة تخطئ الأخرى، وتطير كثيرهم مع السلطان بزواله من أجل إقامة خطبتين في موضع واحد. وقد كان الناس عندما قيل مات الخطيب قد ملكهم لهم، فارعد بعضهم وبكى بعضهم ودهش آخرون، وإلى آخره. وهبت عدادك ريح باردة فظنوا أنهم جميعا ميتون، حتى أنه لو قدر الله موت الخطيب عن المنبر لهلك جماعة من الوهم، وإلى الله عاقبة الأمور. الخبر ده مهم جدا، مع طبعا التفصيلات اللي فيه. إن الخطيب الناس بقى في حالة رعب من الموت. دي أول حاجة يعني نستفيدها من الوضع ده، إن الناس في حالة رعب. الخطيب يعني أما جايز يكون عيان بتاع، أهم شيء إن هو قعد مدة بين الخطبتين، وبعدين جه كمل الخطبة بسرعة تانية، وبعدين جه وصلى بسرعة بالناس، فالناس مش عاجبهم الصلاة بتاعته واختلفوا. واحد قال لك لا لازم نصلي الظهر، واحد تاني راحوا بنصلي بالناس، راح التانيين سايرين عليه وقال لك لا احنا لازم نصلي الجمعة، فصلوا هم أذنوا وصلوا الجمعة تاني، وراح الناس تاني مش عاجبهم راحوا مصلين الظهر تاني. على فكرة الاختلاف بين الفقهاء ده طبعا ده حاجة يعني كبيرة جدا وموجودة جدا، لكن هنا الاختلاف حتى بين الناس، وكل واحد من الناس عامل نفسه إمام. بس المقريزي ما عملش نفسه إمام يعني، مع إنه كان بيفهم أكتر منه. فدي حاجة. الحاجة التانية إن كان في العصر ده إن إذا صادف
إن يوم العيد يوم جمعة، يعني في خطبتين، خطبة عيد وخطبة جمعة، معنى كده إن السلطان هيموت. كان عندهم هذا التشاؤم يعني، أو هذا الاعتقاد. ليه؟ لأن طبعا هو مفروض إن الجمعة أو أي خطبة، خطبة الجمعة خطبة العيد، بيدعى فيها للسلطان. فلما تنعمل الخطبة دي معنى كده إن هيبقى في سلطانين، يبقى في واحد ده هيموت وهيجي واحد بعده. فلما حدث الاضطراب ده، وواحد الخطيب خطب خطبة وجه واحد تاني وعمل خطبة تانية، قال لك بس يبقى السلطان هيموت. وكلهم بقى اعتقد ان برضه هم نفس الحكاية هيموتوا يعني. الناس كانوا في حالة فزع، في حالة وهم. ولم طبعا نسأل أحدهم لماذا هذا، يعني ليه؟ لأنهم عصاة. في نفس الشهر بقى، وفي هذه الأيام شهر شوال 42، ولا تزايد بالسلطان مرضه، ومنذ ابتداء المرض هو آخذ في التزايد. يعني من أول ما مرض هو المرض بيزيد فيه، يقول لك إلا أنه يتجلد ويظهر أنه عوفي. طبعا العادة أن السلطان بقى لما بيمرض بيحاول يعني يخبي لغاية لما يبان عليه، يقول لك لا ما فيش حاجة إلى آخره. لكن المرة دي بقى السلطان كان يتجلد وتجلدي للشامتين أريهم أني لريب الدهر لا أتضعضع، عشان خاطر الناس تثق فيه وأنه هو لسه يعني أسد. فما عادش قادر يكمل في التجلد. وكان بقى لما يعمل ان هو عوفي يخلع على الاطباء، يعني يديهم هدايا ويديهم فلوس، يركب وسحنته متغيره ولونه مصفرا، لغايه بقى ما عادش قادر بقى يمثل ان هو يعني عاد الى الشفاء يعني. فعجز عن القيام من ليله الاربعاء 7 شوال. وبين في نفس الوقت قد شنع الموت بالدور السلطانية في أولاد السلطان الذكور والإناث، ابتدوا عيال يموتوا، وفي حظاياه وجواريه وجواري نسائه، وفي الخدم الطواشية، وفي المماليك السلطانية سكان الطباق بالقلعة. طبعا الطباق معناها كان في عدة أطباق أو عدة دور، الطابق كذا طابق كذا كان عايشين فيها المماليك السلطانية اللي هم الحرس بتوع. وشنع الموت أيضا في الناس بالقاهرة ومصر، وبينما في سكان قلعة الجبل، سوى ما ذكرنا في بلاد الواحات والفيوم وبعض بلاد الصعيد وبعض الحوف بالشرقية. الحوف الشرقي اللي هو حاليا دلوقتي بيشمل محافظة الشرقية ومحافظة الدقهلية، ويعني ما يعرف بمحافظات القناة الآن. وفي يوم الاثنين 19 شوال خرج محمل الحاج مع الأمير أقبغ الناصري أحد الطبلخانة، ونزل بركة الحج على عادة، فمات عدة من خرج من الطاعون، منهم ابن أمير الحاج وأبيه في ذلك اليوم، ومن يوم إلى آخره. خروج المحمل من الحجاج المصريين والحجاج المغاربة اللي يجوا مصر ويطلعوا مع كذا، كان لابد أن يخرج معه أمير الطبلخانة. أمير الطبلخانة اللي هو الأمير اللي هو يطبل له، يعني زي اقول مثلا هو مثلا ايه لواء يعني في العهد ده. فكان لازم يخرج مع حملة عسكرية لحماية الحجاج من هجوم الأعراب. وفي هذا الشهر شوال ثار عشير بلاد الشام من قيسها ونميها، يعني جماعة عشائر قيس، قبائل قيس وقبائل تميم، وتحاربوا فقتل من فريقين الجماعة. يقول المكسر زاد على 1000 ويقول المقل. يعني الحكاية مش ناقصة ان الجماعة الأعراب يبتدوا يقاتلون بعض. ما انتم بتموتوا بالطاعون يا أولاد الذين، لكن أنا همشي. وبعدين فنزل بأهل الشام الخوف الشديد مع ما به من البلاء العظيم بكثرة الموتان عندهم، حتى لا يكاد يوجد بها حزين إلا حزين على ميت، يعني إما واحد ميت أو واحد حزين على اللي مات، ومع ما أصابهم من تلاف فواكههم عن آخره. يعني الحكاية مش ناقصة إن يجي العربان يتخانقوا مع بعض ويموتوا بعض. وفي يوم الأربعاء 21 أو يوم 21 من شوال رفعت أوراق ديوان المواريث بعدة منوات في هذا خلالهم، فكان 344 واحد ميت ده في يوم واحد. وضبطت عدة من صلى من الأموات المصلات وبلغوا ما ينيف على 1000 ميت. يعني الناس في اليوم ده 1000 ميت.
اللي لهم تركة كانوا 344. وبعد يوم الخميس 22 السلطان خلع على الأطباء، يعني اداهم مكافأة عشان خاطر هو شوفي. طبعا ده كله عمال بيمثل، ده راجل ده يستحق جائزة أوسكار على فكرة. وفي 23 استقل الحاج من البركة بالمسير. في كان حاجة اسمها بركة الحاج، كانت يعني شرق يعني في القاهرة، في الطريق بقى ان هم رايحين على طريق الحج بقى على السويس او الى اخره. ففي حتة بقى اسمها يعني بركة الحاج، اللي هي البركة اللي الناس بتنتظر فيها لغاية لما يكتمل الجمع ويطلعوا كلهم بقى، ومعهم الفرقة الحربية التي يقودها قائد مملوكي عسكري. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.